بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سامح درغام. النهاردة حابب أكلمكم على برنامج البناء المنهجي الدفعة الخامسة. القناة بتاعة التليجرام بتاعة الدفعة الخامسة من البناء المنهجي بتنزل شعر تحفيزي كل يوم، رسائل تحفيزية عبارة عن شعر وأبيات شعرية تحفيزية، فانتقلت لكم منها مجموعة شعرية حابب إن أنا أسمعها لكم وعملتها لكم في تصميم، إن شاء الله تحوز على إعجابكم يعني. تمام، انا سميت للتصميم ابيات شعريه محفزه. طبعا الاشعار ديت منتقاه من الاشعار اللي بتنزل على قناه التليجرام بتاع الدفعه الخامسه بتاع البناء المنهجي. فبسم الله. اذا لم يكن لله فعلك خالصا فكل بناء قد بنيت خرابه. اذا لم يكن لله فعلك خالصا فكل بناء قد بنيت خراب. إذا طلبت العلم فاعلم إنه حمل فأبصر أي شيء تحمله، وإذا علمت بأنه متفاضل فاشغل فؤادك بالذي هو أفضل. إذا طلبت العلم فاعلم أنه حمل فأبصر أي شيء تحمله، وإذا علمت بأنه متفاضل فاشغل فؤادك بالذي هو أفضل. والعلم أنفس شيء أنت ذاخره، فلا تكن جاهلا تستورث الندم. تعلم العلم واجلس في مجالسه، ما خاب قط لبيب جالس العلماء. والعلم أنفس شيء أنت ذاخره، فلا تكن جاهلا تستورث الندم. تعلم العلم واجلس في مجالسه، ما خاب قط لبيب جالس العلماء. وكل امرئ سيشقى دونما هدف، وكل عيش سيبلى دونما أمل، وكل سعي سيجزي الله فاعله، وكل حلم سراب دونما عمل. وكل امرئ سيشقى دونما هدف، وكل عيش سيبلى دونما أمل، وكل سعي سيجزي الله فاعله، وكل حلم سراب دونما عمل. تعلم فليس المرء يخلق عالما، وليس أخو علم كمن هو جاهل. فإن كبير القوم لا علم عنده، صغير إذا صمت عليه المحافل. تعلم فليس المرء يخلق عالما، وليس أخو علم كمن هو جاهل. فإن كبير القوم لا علم عنده، صغير إذا صمت عليه المحافل. حب السلامة يثني هم صاحبه عن المعالي ويغري المرء بالكسل. حب السلامة يثني هم صاحبه عن المعالي ويغري المرء بالكسل. صباح العلم للطلاب أشرق، وكل من عطاء الله يرزق. فحث خطاك إن الصبح زاد به حتى غراس الأرض أورق. صباح العلم للطلاب أشرق، وكل من عطاء الله يرزق. فحث خطاك إن الصبح زاد به حتى غراس الأرض أورق. إن شاء الله تكونوا استمتعتم بالأبيات المحفزة ديت، وإن شاء الله تستفيدوا. ولسه الاستمارة بتاع التسجيل في البناء المنهجي الدفعة الخامسة لسه شغالة مفتوحة للي حابب يسجل، وإحنا دلوقتي في الأسبوع الثالث، واللي حابب يتابع معانا ممكن يبدأ برضه. لسه ما خدناش حاجات كتير يعني، بس ده كل اللي كنت حابب اقوله لك. شكرا لحسن استماعكم. كان معكم سامح درغام. شكرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.